نفرم الفستق اللي زادوا برمضان، نساوي أكلة حلو اللي زادوا من رمضان. ما في كميات معينة، حبية. وضفنا عليهم كنافة مفرومة وخلطناهم وسقسقناهم ونغنغناهم بالسمنة. لفرجيكم الحلو العربي مين ما كان بيساوي. ما لازم تكون شيف ولا لازم يكون عندك خبرة. منجيب حي الله صينية على قد الكمية اللي بدك تساويها، وبتحط لها سمنة كمان، بتمد عليها شوية كنافة مثل ما هي مشان ما تفرط. بعدين بنحط الخبيصة مثل ما قلتوا وبنكبسها، زدتها بهالفرن 3/4 ساعة زمان على 150. بتكون حضرت القطرات، عيار كاستين سكر، كاسة مي وغليهم مع عصرة ليمونة. بعدين بنفعوس شوية موزاريلا وبنمدها الكمية اللي بتحبها. بعدين بترجعها بالفرن شوي صغيرة لبين ما يدوبوا، وهيك صارت جاهزة. نقلبها بصحن، واكيد ما راح تلزق ولا تخبص اذا عملت الخطوات صح. بنسقسقها بهالقطر ورشة فستق وصحتين عليه. تفضلوا يا عيني، واحلى فطور لاحلى زلمه.